السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم مطبخ اسطنبول. الوصفة تاع اليوم هي البقلاوة التركية بطريقة مبتكرة سهلة بزاف بزاف، سبيسيالمون للمبتدئات. تبعوا معايا للاخر تعرفوا كامل اسرارها. نبداو بسم الله. المقادير عندي هنايا كاس يرفد 130 مليلتر تاع زيت، كاس عادي تاع 200 مليلتر ماء، مغرفة خل نيمبورط كال خل عندكم، عندي ان ساشي تاع لا لوفور، حبة بيض، قريصة ملح، وهنا 4 كيسان فارينة ولا 500 غرام. الفارينة هنايا لازم تكون تاع التوريق، ما راحش تخرج لكم كيف كيف. نبداو نحطو الحبة تاع البيض، الزيت، نحطو كامل السوائل مع بعض، الماء، نزيدو عليهم هذيك المغرفة تاع الخل، الملح تاعنا، نخلطوهم كامل كيف كيف، ونبداو نزيدو في الفارينة. قلت لكم هنايا الفارينة وإلا ما درتوهاش تاع التوريق ما راحش تجيكم مقرمشه، راح تقعد لكم معجنه لاباط. نزيدو ان ساشي كامل تاع 10 غرام تاع خميره الحلوى، ونبداو نزيدو في الفارينة بالعقل. نبداو مع الاول غير بالمغرفه، كي طمروها نعجنوها. اصلا هاد العجينه ما تنعجنش بزاف، يعني غير باش طموها هذا ما كان. هكذا نطمو لاباط تاعنا مليح. هذا هو القوام تاعها، تجي لاباط خفيفه بصح وشنو ما تلصقش في اليد. هكذا هذا القوام. دوكا نعاودو نحطوها في الغيسيبيون تاعنا، نغطوها بالبابي فيلم ونسيو نحيو فيه الهواء على خاطر ما لازمش كامل تنشف، ما لازمش دير هذيك لاكروت الفوقانيه. هكذا نغطوه مليح ونعبزوه باش يتنحالو كامل هذاك الهواء، ونخلوها تسنى لمده ساعه. هنايا نروحو نوجدو شربات تاعنا. عندي هنايا 4 كيسان سكر، ونزيدو عليهم 3 كيسان تاع الماء، نخلطوهم تخليطه خفيفه باش ما يلصقناش هذاك السكر، ونشعلوا لهم النار. كي تغلي نزيدوا لها القارص. هاي هنايا غلات معايا، كي تبدا تغلي شويه نزيدوا لها قيس نص حبه قارص، نخلطوها تخليطه خفيفه ونخلوها لمده 10 دقائق. بعد ما جازوا العشر دقائق تاعنا نطفيو عليها ونخليوها تبرد تماما. نروحو دوكا لاباط تاعنا بعد ما ريحت لمدة ساعة كاملة. هنايا نحكمو العجينة تاعنا، نوزنوها، واللي ما عندهاش ميزان ما كانش مشكل. دوك نوري لكم كيفاش ديروا الطريقة. هنايا انا وزنتها عطاتني 880 غرام. هنا لاباط تاعنا لازم نقسموها على 40 حبة صغيرة، يعني 40 بول صغيرة. هنا اللي ما عندهاش ميزان نحكمو لاباط تاعنا نقسموها على 4 هكذا بهذه الطريقة. نسبقو نقسموها على 2، نسيو كيفاش نديروهم متساويين. هنايا نكملو نقسموها على 4، ومن بعد شاك بودان نقسموه على 10.
انا هنايا قلنا جاتني 880 غرام، كي نقسموها على 40 تعطينا 22 غرام في لابول. هنايا نتوما اللي ما عندهاش ميزان تسيي كيفاش تجيبهم ابوبري سوا سوا. لي بول صغار، يعني كل حربوش تقسمو على 10 كرات صغار. هنايا نسيو كيفاش نديروهم 22 غرام بالنسبه اللي عندها. هنايا عندي مقدار تاع النشا، لابول اللي نوزنوها ونكملو نرمدوها هكذا في النشا ونحطوها دو كوتي، ونكملو بنفس الطريقه بالنسبه ل40 كره اللي راح تخرج لنا في لاباط تاعنا. هاوليك هنايا الكرات تاعي بعد ما كملتهم، عندي هنايا 40 حبه. ندير شويه نشا في لو بلان طرافاي تاعي ونحلهم غير صغار بهذه الطريقه، حله خفيفه برك هكذا غير صغار. وكي نحلوهم نسيو كيفاش ابوبخي نجيبوهم سوا سوا قد قد. هنايا نحلو كل 10 كرات مع بعض. كي نكملو نحلو ال10 كرات نحكمو هكذا بالوحده، نديرو عليها نشا ونحطو الثانيه فوقها، ندردرو كيف كيف عليها نشا ونكملو بنفس الطريقه ال10 كامل اللي عندنا. نديروهم بهذه الطريقه، نسيو كيفاش نضغطوا عليهم بالعقل برك بهذه الطريقه غير بيدنا. هنايا نحيت على خاطر راح تجينيني. هنايا نحكمو الحلال، نبداو غير بالطرف ما نمسوش الوسط، نحلو غير الطرف ونضغطو بهذه الطريقه. هنا لاباط تاعنا ريحت ساعه راح تنحل معنا بكل سهوله، ما راحش كامل تعذبكم. هنا نسبقو غير في الطرف باش ما تهربناش وحده على الاخرى، هكذا غير بالعقل، ومن بعد نجوزو للوسط نبداو نحلو فيه. انا هنايا عندي سنيوه تاع 35 سنتيمتر، هنايا نقلبوها على خاطر التحتانيين راح يجونا صغار على الفوقانيين، ونعاودو بنفس الطريقه نحلوها غير بالعقل. فوالا بهذه الطريقه نجيبو سنيوه تاعنا. انا قلت لكم عندي سنيوه تاع 35 سنتيمتر، وهذه تقدر تروح حتى ل 40 سنتيمتر بنفس المقادير، يعني ما تغيروا حتى حاجه. نقطعوا هذيك الزياده بالجراره ولا بالموز، نخليو غير لو سيركل قد السنيوه تاعنا، ما نديرو عليها لا زيت لا زبده لا حتى حاجه، نديروها ديريكتومون بهذه الطريقه. نسيو كيفاش نسقموها، وهادوك زياده نحطوهم فوقها. فوالا بهذه الطريقه نحطوهم عشوائيا. ونجو هنايا انا عندي قيس 300 غرام فستق ولا بيستاش، وانتم قد ما تزيدوا قد ما راح تجيكم اطيب، قد ما حتجيكم بنينه خير.
مي لو مينيموم سي 300 غرام. وتقدروا ديروا جوز، كاوكاو لا حبيتو. مي هذه يعني بالبيستاش راح تجي بنه ولا اروع. يعني البنه تاع البيستاش في البقلاوه التركيه تقعد هي المخيره وحدها. هكذا. ونجوزو للطبقه الثانيه بنفس الطريقه. راح نزيد نوري لكم الطبقه الثانيه. ونديروها بنفس الطريقه. نرشو النشا ونحطوها هادي على هادي. كي تبداو تحطوا وتشوفوا وحده جاتكم اصغر من وحده تقدروا تعاودوا تحلوها تمتم هكذا بالحلال. المهم انه كل طبقه ترشوا عليها النشا. فوالا هكذا بهذه الطريقه تضغطوا عليها وتزيدوا تحلوها بيدكم هكذا باش ما يتسيباراوش وحده على وحده. ونبداو في الطرف. نبداو نحلو غير بالعقل في الطرف تاعنا بهذه الطريقه ونروحوا للوسط. نحلو شويه في الوسط ونقلبوها بنفس الطريقه. نحلو غير بالحلال. نعاودو نجيبو السنيوه تاعنا نحيو هذيك زياده بنفس الطريقه كيما الاولانيه. فوالا هادوك اللي جاونا زياده نحطوهم من الفوق عشوائيا. هكذا. وفي كل طبقه نزيدو نديرو الحشو تاعنا. هنا البيستاش تاعنا ولا نيمبورط كال مكسرات عندكم ما تزيدوا لهم حتى زياده. ترحيوهم وبرك ما فيهم لا سكر لا قرفه لا حتى حاجه غير المكسرات وحدهم. هنايا نزيدو نديرو كل طبقه بنفس الطريقه. وصلنا هنايا للطبقه الاخيره. هنا نديروها ديريكتومون من الفوق باش ما تجيناش محرفه. نحطوها من الفوق ومن بعد نحيو هذيك الزياده يعني فوق سنيوه باش ما تتحرفناش ما تجيناش عريانه. نرفدو الطبقه تاعنا الفوقانيه وهذوك زياده نزيدوهم من تحت بهذه الطريقه. نحطوهم ونعاودو نغلقو لا بارتي الاخرانيه تاعنا هكذا سيو سقموها لو ماكسيموم. نروحو دوكا للتقطاع. وهنايا التقطاع يقعد اختياري يعني كل وحده كيفاش تحب ديرها. اللي تحب دير كاري تقدر ديرها كاري. هنايا راح نوري لكم واحد الطريقه هي هنايا في الحق بوغ لي بروفيسيونيل. كاين موس سبيسيال لتقطاع البقلاوه. انا هنايا عندي موس عادي ماشي سبيسيال يعني لكل وحده عندها في دارها. شوفوا معايا الطريقه. نقسمو السنيوه تاعنا على 4 دو بريفيرونس. الجوانب تخليوهم يعني كي تدوروا السنيوه تكملوا تقطعوا هكذا باش ما يزغدوناش هذوك الطبقات التحتانيين بهذه الطريقه. ومن بعد كل جزء نزيدو نقسموه على 2 هكذا غير بالعقل. ما تتسرعوش على خاطر راح يبوجيو لكم هذوك الطبقات. دوكا بهذه الطريقه شوفوا معايا مليح الطريقه. ديروا ابوبري قيس 2 صباعتين. فوالا وندوروه بنفس الطريقه هكذا باش يجيونا مقروطات شابين بهذه الطريقه.
نزيدو المثلث الثاني، ونكملو كامل السنيوه تاعنا بنفس الطريقه. هاي ليك السنيوه تاعي من بعد ما قطعتها كامل. دوك نروح نجيب هنايا قيس 250 غرام زبده تاع البقره دو بريفيرونس. تقدروا ديروا مارغارين، ولكن ما راحش تعطيكم مذاق كيف لازم تكون زبده يعني تاع البقره، راح تعطي لكم واحد المذاق ما عندي ما نحكي لكم، فريمون ان ديليس. هادوك ال 250 غرام نحيو لهم كامل هذيك الرغوه الفوقانيه، على خاطر ويلا درتوها راح دير لكم نقاطي كحوله وما تجيش شابه. نزيدوا لها كاس تاع 200 مليلتر زيت، نخلطوهم كيف. انا هنايا شفت باللي قعد فيها شويه الحليب من التحت، واش راح ندير؟ راح نحكمها نصفيها بهذه الطريقه. نسيو ما نخلطوش من قبل، نخلوها تتقاعد، نصفيوها. دوك تشوفوا كيفاش هذاك الحليب يقعد كامل في القاع. بون نحو الفوقاني وحتى هذا كيما راكو تشوفوا التحتاني تاع القاع، نسيو كيفاش ما يجيناش كامل في الخليط تاعنا، على خاطر راح يدير لنا نقاطي كحوله فوق الوجه تاع البقلاوه وما تجيش شابه. هنايا اوناغوز كامل السنيوه تاعنا بهذاك الخليط تاعنا ونديوها للفرن. سمعوا مليح معايا الطريقه كيفاش. نسبقو نشعلوه من التحت 200 درجه، نخليوها لمده 10 دقائق، ومن بعد نقصولو ل 180 درجه، نخليوها لمده 20 الى 25 دقيقه، ومن بعد نشعلولو من الفوق ومن التحت نديروه ب 170 درجه لمده اللي بقات اللي هي اون تو اي بورتو ساعه و20 دقيقه. واللي ما عندهاش من الفوق ومن التحت تقدر تخلي حتى يحماروا كامل هذوك الطراف من التحت وتشعل غير من الفوق باش تحمار بالطبع. هذه هي البقلاوه تاعنا بعد ما طابت. الشربات تاعنا راهي بارده والبقلاوه تاعنا راهي سخونه كيما راكو تشوفوا. نديرو كامل الكميه تاع الشربات. هذه هي البقلاوه تاعنا بعد ما شربت الشربات تاعها. ما نحكي لكمش ريحتها وما نحكي لكمش المذاق تاعها، لازم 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 تسيوها. شوفوا كيفاش راهي كل طابق مفرق على خوه. شوفوا كيفاش كيما شفتوا طريقه بزاف سهله، ما فيها لا عود الرشته لا ماتيريال بروفيسيونيل. ديروا بقلاوه كيما يبيعوها المحلات التركيه. ولا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لي جيم وتبارطاجيوها مع كامل اللي تعرفوهم، على خاطر هذه الطريقه ما راحش كامل تستغناو عليها، سورتو في العيد وحتى من بعد العيد. ما تنساوش لي جيم لي انسكريبسيون، وحطوا لي في التعليقات كيفاش لقيتوا الوصفه، واللي تسييها تبعت لي تصويره بيان سور وتقول لي كيفاش جاتها. راح تجيكم واحد المذاق ولا اروع. شوفوا كيفاش راهي فريمون تشهي. بصحتكم خياتي وصحة ايدكم، مع السلامة، الى الوصفة القادمة ان شاء الله.